تعرف اننا بالصلاة عايزين كلنا عايشين على الارض ومش فوق في الجنة، بنسدد عتم التفاحة. لو ادم كان بس استنى مش كان هيجيب ناس مرتاحة، وما كانش بقى اقصى املنا نوصل لمكان اصله مكاننا ومخلوق من الاول علشاننا. لكن احيانا من التفكير في الحبكة وفي شؤون التدبير يطلع تفسير معقول بيقول احيانا احداث الدنيا علشان تحصل وخطوط اللعب عشان توصل ما بينقصهاش غير شماعة. الدنيا اساسا من الاول شي يشبه سلك السماعة، يتلعبك منك في ثواني وعشان يرجع مفروض تاني لازم تتعذب وتعاني وتفكه في اكتر من ساعة.